legit. Alors, salam alaikum, ومرحبا بكم في épisode جديدة من les épisodes الخاصين بالenregistrement des factures au journal. Alors, بالنسبة لهذا الابيزود هذه غادي تكون بخصوص لا كونسينياسيون لا ديكونسينياسيون دومبالاج في تتمة الفيديو اللي كان قبل ديال لي زومبالاج دونك لي زومبالاج كوميرسيو اللي عرفنا فيهم لي تيب ديال لي زومبالاج ميكس لي زومبالاج بيردو لي زومبالاج ريكوبيرابل ايدونتيفيابل اي نون ايدونتيفيابل وتعرفنا كذلك على لو ماتيريال دومبالاج حتى هو اللي عرفنا اننا كنديرو ماتيريال اوتياج ولا تي في كتكون فيه ريكوبيرابل سور ريموبيليزاسيون دونك كاع هاد لي نوت كنا شفناهم في ليبيزود اللي داز. Pour cet épisode, غادي نهضروا على la consignation et la déconsignation des emballages. Donc نبداو على بركة الله واحد بلا consignation des emballages. Alors بالنسبة la consignation d'emballage, donc أول حاجة كنطرحها c'est une question de c'est quoi la consignation. Donc la consignation c'est quoi? OK. Alors livrer les emballages avec marchandises au client qui devra les rendre au fournisseur. Donc كنسميوه un garantie. Donc c'est ça la consignation. لا كونسينياسيون سي نتا اختي ولا خويا ملي كتمشي عند واحد مول الحانوت وكتديلو اولا كتمشي باش تاخذ من عنده واحد القرعه ديال المناضه باردون بلا ما تدي الخاوي صافا دونك بلا ما غنديو الخاوي غنمشيو باش ناخذ واحد القرعه ديال المناضه دونك سي اوبليجي ان غادي يطلب منك واحد الكارونتي دونك غادي يقول لك مثلا المناضه كدير 6 دراهم غادي يقول لك عطيني 8 دراهم هذه 6 دراهم ديال المناضه وهذه 2 درهم ديال الكارونتي منين ترد لي القرعه نعطيك الكارانتي ديالك اللي هو 2 درهم دونك هذه هي لا كونسينياسيون الاولى صافا دونك سي livrer les emballages avec marchandises au client qui devra le rendre au fournisseur donc c'est obligé عليك انك ترد هذاك l'emballage pour le fournisseur صافي دونك لو فورنيسور كياخذ من عندك ان غارونتي سكون ابل ان غارونتي دونك ديك 2 دراهم اللي كياخذها لو فورنيسور من عندك il s'appelle un garantie مزيان دونك هذه هي اللي كنسميوها لا كونسينياسيون دونك بور لو كليون شنو كنديرو فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر ولكن لو بروبليم سي بوركوا سو كونت لا علاش بور لو كليون درنا اون كريونس لان انا هو اللي كنسال 2 دراهم حيت لا كريونس شنو هي لا كريونس هو انني انا كان دونك باش نشرح مزيان لي ديت اللي هما الديون فيهم 2 ديال الانواع فيهم كاين لي ديت وكاين لي كريونس دونك لي ديت c'est-à-dire انني انا هو اللي كيسالني شي واحد دونك انا سي اون شارج بور موا صافا سي اون ديت دونك خصني نجبد الفلوس من جيبي ونعطيها لهداك السيد اللي كيسالني اي بور لا كريونس هو انني انا كنتسال دونك انا شي واحد غيدير يدو في جيبو غيجبد الفلوس وغيعطيها لي انا صافا دونك بور لي ديت كتكون اون سورتي دارجون اي بور لي كريونس كتكون اون اونطري دارجون مزيان دونك بور لو كليون هو الكليان هو اللي كيسال ديك 2 دراهم عند ديال الكارانتي دونك انا جبت لك القرعه شنو كنتسنى منك تعطيني 2 دراهم ديالي باش نمشي بحالي صافا دونك انا كنتسنى اون كريونس c'est-à-dire داكشي علاش بور لو كليون كنديرو فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر دونك لو كونط هو 3413 هاد لو كونط هذا كنديروه في لو ديبي صافا مزيان. Et pour le fournisseur كنديرو client dette pour emballage et matériel à consigner. علاش كنديرو dette لان كيف ما قلنا pour le fournisseur ديك 2 دراهم اللي خديتي من عند كليان راها ماشي ديالك راه سي اون ديت دونك هذيك خديتيها غير ضمانه الا رد لي القرعه ديالي غنرد له 2 دراهم ديالو دونك ماشي ديالك ما عندكش حق انك تاخذها صافا مزيان اوكي دونك لو نون دو كونت هو 4425 كنديروه في لو كريدي pour le moment ça va عندنا واحد لا نوت بيان خصنا نكونوا عارفينها c'est pour les consignations alors pour la consignation n'existe pas une TVA donc la TVA ما كايناش كاين بزاف ديال الناس اللي تيقول لك لومبالاج ما كاينش فيه TVA لا ماشي كلشي on doit savoir فوقاش كاينه لا TVA pour l'emballage et فوقاش ما كايناش ça va donc pour le moment ملي كنهضروا على la consignation راه ما كاينش فيه لا TVA مزيان اوكي ندوزو لا déconsignation donc pour la déconsignation des emballages نشرحوها شنو هي donc c'est pour la déconsignation des emballages il existe deux cas جوج ديال الحالات عندي في la déconsignation مزيان fournisseur reprend les emballages à leur prix de consignation donc عندنا le fournisseur ردنا القرعه
بالثمن ديالها. يعني ملي كنقولوا بالثمن ديالها سيتادير انها ما مهرسه ما حتى شي حاجه، يعني ما وقع فيها حتى شي بروبليم. عطيناه قرعه ديال المناضه، داها، قديت له 2 دراهم ديال الكارونتي. فاش رد لي القرعه، رد لي القرعه صحيحه ما فيها حتى شي بروبليم. دونك شنو انا مطلوب مني انني غنرد له 2 دراهم. صافا. دونك هنا le prix de consignation est égal le prix de reprise. Donc le prix de reprise égale le prix de consignation. Ça va? مزيان. الحالة الثانية, c'est le fournisseur reprend emballage à un prix inférieur à leur prix de consignation. Ça va? Donc انا عطيتك انا واحد القرعة اللي هي كساوية 2 دراهم ديال الكارانتي. انت فاش رديتي لي مثلا مهرسه من داك الراس ديالها ولا مشقوقه ولا شي حاجه، دونك ما عطيتيها ليش كيف ما عطيتك لومبالاج في الاول. دونك لو بري ديالو راه انفيريور، راه صغر. دونك عندنا لو بري دو ريبريز صغر من لو بري دو كونسينياسيون. يعني انا ما غنردلكش 2 دراهم كامله، غنرد لك غير 1.5 ولا درهم. علاش؟ لانك ما رديتيليش داك البري ديال الريبريز، ما رديتيهش ايغال لو بري دو كونسينياسيون. هنا فاش رديتي لي البري ديال الريبريز يساوي البري دو كونسينياسيون، عطيتك اخويا الكارانتي ديالك اللي هو 2 دراهم، ما نقصت منه حتى حاجه. هنا فاش رديتي لي القرعه قل من داكشي اللي انا عطيتك هنا، سيتادير لو بري دو ريبريز موان او لا انفيريور على لو بري دو كونسينياسيون، سيتادير انني ما غنعطيكش 2 دراهم كامله، وانما غنعطيك غير 1 درهم ونص او درهم. الوغ نرجعوا للحاله الاولى اللي هي لو بري دو ريبريز ايغال لو بري دو كونسينياسيون. دونك هنا ما عندنا اوكين بروبليم. كيقول لك بور سو كالا il faut juste solder les comptes précédents. C'est-à-dire هاد لي كونط هادو اللي قريناهم في لا كونسينياسيون خصهم جوست يتصولداو. ملي كنقولوا سولدي يعني لو كونط خصو يولي كيساوي زيرو. صافا. يعني خصني نبدل لهم البلايص. علاش؟ مثلا انا كيسالني شي واحد 100 درهم، مشيت عطيته 100 درهم، واش بقات بيني وبينه شي حاجه؟ ما بقى والو. دونك لو كونط اللي كان بيناتنا تسولدا، حيت هو كان معمر في الكريدي انه كيسالني، جيت انا عطيته فلوسو، دونك دخل فلوسو في الديبي. سيتادير نفس لو مونطون دخل في البري في الكريدي وفي لو ديبي. سي بور سولا كنقولوا ان لو كونط راه تسولدا. صافا. دونك هنا شنو خصني ندير؟ خصني نمشي لي كونط الاولى ديال لا كونسينياسيون وندير لهم نشونجي لهم لي بلاص ديالهم، سيتادير نسولديهم. دونك عندنا لو كليون ولا بور لو كليون عندنا فورنيسور كريونس بور امبالاج ماتيريال ا روندر كانت في لو ديبي. دونك فين نردها ا كريدي، حتى لهنا واضح. اي بور لو كونت اللي كان كليون ديت بور امبالاج ماتيريال ا كونسيني بور لو فورنيسور كان في الكريدي، دونك غنردوه في لو ديبي. سي تو، ما كندير حتى شي حاجه اخرى. مزيان. دونك غير كنبدل لهم البلايص ديالهم لانني سولديت لو كونت. هادشي الا كان عندي لو بري دو ريبريز ايغال لو بري دو كونسينياسيون. تفهمنا ولا لا؟ هما في لي زيكزارسيس راه كيعطيونا هاد القضيه ان مثلا راني بعت له واحد لا مارشونديز وعطيتو معاها واحد لومبلاج ديال 3 ديال لي كاس، كل كاس ب 10 دراهم. دونك 10 في 3 هي 30 درهم. صافا. وهو فاش رد لي لي كاس رد لي كل كاس الثمن ديالها هي 10 دراهم. دونك هكا راه كنفهم بان لو بري دو كونسينياسيون ايغال لو بري دو ريبريز. لو بري دو كونسينياسيون هو الاول اللي كانت 10 دراهم في 30، والبري الثاني دو ريبريز هو 10 دراهم اللي رد لي به. دونك هنا عندي لي بري سو سون ايغال. دونك هنا غادي غير غنقلب لي كونط، غنمشي لو جورنال ديالي وغير غنقلب لي كونط ديالي. دونك اللي كانت في الديبي غترجع في الكريدي، واللي كانت في الكريدي غترجع في لو ديبي. غير هذه الله يجازيكم بخير حاولوا تعقلوا عليها. دونك هنا بالنسبه لو كليون سي فورنيسور كريونس. بوركوا درنا كريونس؟ باسكو لو كليون هو اللي كيتسلك الفلوس ديال الغارونتي. صافا. هنايا كليون ديت. بوركوا درنا لا ديت؟ سي باسكو لو فورنيسور عنده اون ديت انفير لو كليون. صافي. ديال ديك لا غارونتي اللي خصو يردها له. بور لو مومون كلشي مزيان. صافا. نمشيو لو دوزيام ولا لا دوزيام كا. بور لا دوزيام كا عندنا لو بري دو ريبريز inférieur à le prix de consignation. Donc le prix de reprise هو صغر من le prix de consignation. Donc هنا شنو كنقولوا؟ قال لك pour ce cas il faut solder les comptes. Donc بحال الاولى خصنا نسولديو لي كونت، يعني اللي كانت في الديبي ترجع في الكريدي، واللي كانت في الكريدي ترجع في الديبي. الخوت ملي كنقول اللي كانت في الديبي ترجع على الكريدي راه ما كنهضرش على لي كونت كاملين، كنهضر غير على لي كونت اللي كتبنا في لا كونسينياسيون، غير هادو. ما تمشيش دير لي لاشا تقلبها ولا شي حاجه وتقول لي لا قلنا نو. كنهضر على هاد لي كونط هادو ديال لا كونسينياسيون. مزيان. افيك ان بونus chez le fournisseur et un mali pour le client. هاد لو بونus مالي بزاف ديال الناس كيدوخوا فيهم، ولكن راها ساهله.
فوقاش غندير البونوس وفوقاش غندير المالي، راه ما فيهاش شي مشكل. البونوس ديما كيكون عند لو فورنيسور. علاش؟ لان الفورنيسور اصلا ما خسر هو حتى شي حاجه. رديتي له هو 6 دراهم ديال المناضه وداها ربحها، هو كيتفاهم معاك دابا على الكارانتي هو دالك 2 دراهم. الا رديتي له هذا، الا رديتي له القرعه ديالو قاده كيف ما عطاها لك يعني بالثمن ديالها، غيعطيك الكارانتي ديالك اللي هو 2 دراهم، سيتادير هو ما خاسر والو. صافا. وإلا رديتي له ديك الزاجه او ديك القرعه شويه مهرسه ولا شي حاجه، ما غيردلكش هو البخي كامل، ما يردلكش 2 دراهم، غيردلك غير درهم ونص او لا درهم. دونك هو رابح 1 درهم او لا درهم او لا نص، يعني هو في كلتا الحالتين رابح. مزيان. بالنسبه لو مالي اللي هو الخساره، سي توجور بور لو كليون. علاش؟ لانني انا ديجا راني مخلص اون شارج اللي هي 6 دراهم ديال المناضه وزايدو 2 دراهم. دونك انا الا جبت له ديك داك القرعه مقاده غادي يعطيني 2 دراهم ديالي، وإلا جبت له ديك القرعه مهرسه شويه هو غادي ينقص لي من دوك 2 دراهم، ما يعطينيش 2 دراهم كامله، غيعطيني غير درهم ونص ولا درهم. دونك انا عندي خساره. دونك في كلتا الحالتين هذا لو كليون هو اللي خاسر. صافا. وفي كلتا الحالتين لو فورنيسور هو اللي رابح. سي بور سولا كنديرو لو بونus اي توجور بور لو فورنيسور اي لو مالي اي توجور بور لو كليون. مزيان. ولكن خصنا نسولديو لي كونط لي دو، لي كونط بجوج ديال فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر بالنسبه لو كليون خصها كانت في الديبي، خصها ترجع في الكريدي. دونك نخدموا مع هاد لو كا هادي باش نفهموا اكثر. الوغ بور لو كليون شنو كانت عندنا؟ فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر كانت عندنا في الديبي. دونك هو حيت رد ليا ديك القرعه ما مهرسه ولا وقع فيها شي حاجه، دونك غادي نقلبها، غادي نردها في الكريدي. مزيان بحال الحاله الاولى. ولكن هنا غادي خصني نزيدو ان مالي. دونك انا لو كليون خصني نزيد ان مالي سور امبالاج روندو، كنديرها في الديبي. صافي. لان انا عندي خساره، لانني انا كنت غندي 2 دراهم، ولكن حيت رديت له ديك القرعه مهرسه شويه ما غيعطيني 2 دراهم كامله، ولكن غادي يعطيني قل من ديك 2 دراهم. صافا او نو؟ دونك عندي خساره. اوكي. يعني هادو سو سون دي دو كونط. هاد لو كونط ديال لا كونسينياسيون كيتقلب، كان في لو ديبي كيرجع في الكريدي، وهادي مالي سور امبالاج روندو او لا فوالا روندو كترجع في لو ديبي. صافا او نو؟ مزيان. مي بور لو فورنيسور لو كليون ديت بور امبالاج ماتيريال ا كونسينيي كانت في الكريدي كنردوها في لو ديبي. دونك نفس الحاله. ولكن هاد لو فورنيسور راه ربح واحد 10 دريال ولا ربح واحد درهم. علاش؟ لان هذاك الكليان جاب له القرعه مهرسه، كان خصو يعطيه 2 دراهم، ما غيعطيه 2 دراهم، غيعطيه قل. تفهمنا ولا لا؟ اوكي. دونك هنا هاي قلبناها، ولكن غادي نزيدو ان بونus سور ريبريز دومبالاج. فين غادي نديروها؟ غادي نديروها في الكريدي. مزيان بور لو مومون. الو مزيان. دونك هنا عندي عاوتاني واحد لا نوت بيان كيقول لك لا تيفيا اكزيجيبل سي مفروضه، اكزيجيبل بور لو مالي اي لو بونus. دونك لو مالي اي لو بونus هنا فين غير خصنا نردو البال مزيان، لان كيوقع واحد المشكل في لي كالكول. دابا مثلا انا خديت ديك القرعه ديال المناضه، مشيت قديت بها اموري، صافا. فاش ساليت خصني نردها له. مزيان. اوكي. دونك فاش غادي نرد لداك السيد ديك القرعه ديال المناضه، غادي نردها له مثلا انفيريور على لو بري دو كونسينياسيون، متفقين؟ مثلا بدرهم ونص. دونك شحال هو الفرق هنايا؟ هو 2 ناقص 1.5. دونك شحال هي 0.5، هي 10 دريال. دونك هذاك هو لو مالي بور لو كليون وهو لو بونus بور لو فورنيسور، هو ديك لا ديفيرونس اونتر لو بري دو ريبريز اي لو بري دو كونسينياسيون. هذاك الفرق ما بيناتهم هو لو مالي اي لو بونus. مزيان. دونك بور لو مونطون د لا تافيا ما كنمشيش نديرها على لومبالاج. مثلا لومبالاج عندي واحد 3 ديال لي كاس ب 10 دراهم هي 300، ما كنمشيش كندير 300 مضروبه في 20، لا كندير 0.5 اللي هي المالي هي اللي كنضربها في 20. مزيان. ولا هذيك 0.5 ديال لو بونus هي اللي كنضربها في 20. دونك ديما لو مالي ولا لو بوني هما اللي كنطبق عليهم لا تافيا، ماشي لو مونطون ديال لومبالاج. مزيان. دونك هذا هو الخلط اللي كاين عند بزاف ديال الناس، هو انهم كيمشيو كيديروا لومبالاج عليه لا تيفيا منين كيكون عندي لو مالي ولا لو بونus. نو، كنمشي كندير لا تيفيا اي سوميز على لو مالي او لا لو بونus. دونك نتمنى ان هادشي يكون مزيان. اوكي.
نسينا هاد لو كونت هذا. اوكي دونك نكملوا. بقينا في الحاله الثالثه اللي هي لو نون روتور دومبالاج. دونك الحاله الثالثه اللي يمكن انها توقع هو ان هذا السيد هذا جا عطيتو القرعه ديال المونادا، خديت له لو غارونتي ديال 2 درهم، ولكن ما ولاش بان، ما ولاش رجع. دونك شنو بور لو كليون كيحسب راسو ان مثلا كنتي مسافر ولا شي حاجه، دونك واش انت عاد تبقى تعقل على مول الحانوت وتمشي ترد له القرعه؟ صافي كتقول انا ندير القرعه وصافي يربح داك الكارونتي اللي دار اللي عطيتو. صافا كتحسب بان القرعه كنت تشريها ب 6 دراهم، حسبتي راسك شريتيها ب 8 دراهم، ماشي مشكل. مزيان، يعني كتقول صافي داك الكارونتي نحسب راسي انني راني شريت به. دونك هنا لو كليون شنو كيقيد اشا دومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيا. صافا مزيان. اي بور لو فورنيسور شنو كيقيد هو، حيت هو بالنسبه له راها فونت. علاش فونت؟ لان الاخر راه ما ردهاش، راه مشى ما ولاش، بمعنى راه بحال اللي بعثت له ديك القرعه بلومبالاج ديالها. صافي. دونك هنا كنقيد اوتر فونت اي برودوي اكسيسوار. لو كونت هو 71278، كنديروها في لو كريدي. هنا عاوتاني لا نوتا بيان اللي عندي سي لا تي في اي اكزيجيبل بور لو نون روتور، يعني هاد لو مونطون ديال لو نون روتور اللي عندي دونك اوبليجي انني نضربو في لا تي في. سي بيان او نو؟ دونك نولي نعاود هاد لابارتي هادي. بور لو نون روتور ديال لومبالاج عندنا جوج ديال الحوايج. هذاك السيد اللي انا عندي عطيتو ديك القرعه ما ولاش رجع، يعني داها ومشى، واخا عطاني الكارونتي ديالي ما ولاش رجع لي القرعه باش رد لي الكارونتي، باش نشوف واش هاد الكارونتي يساوي البري ديال الغوبريز ولا راه رد لي قل من لو بري دو غوبريز. ما كيعطينيش هاد القضيه هادي. صافا، يعني هو مشى. دونك هنا انا بالنسبه ليا كفورنيسور كنحسب راسي انني درت لا فونت، دونك كنقيد اوتر فونت اي برودوي اكسيسوار، كنديرها في الكريدي. وبالنسبه له هو ككليان كيحسب راسو انه شرا، دونك كيدير اشا دومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفي. مزيان. و بور لو نون روتور سي اوبليجي انني ندير لا تي في. واش مزيان و نو؟ اوكي دونك هنا لا تي في عندنا بور دو شوز. الا كان عندك لو بري دو ريبريز صغر من لو بري دو كونسينياسيون كدير لا تي في، و الا كان عندك لو نون روتور ديال لومبالاج حتى هو كدير فيه لا تي في. مي لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج يعني غير فاش كتقطع له نتا الكارونتي ديالو، وحتى الا رد لك الكارونتي هو يساوي لو بري دو كونسينياسيون، ما كتكونش هنايا، ما كتكونش لا تي في. صافا. دونك نتمنى ان هاد لا فيديو هذا يكون باين ويكون واضح. غنولي نعاود بطريقه بسيطه باش تفهموا هاد القضيه هادي. دونك لا كونسينياسيون دي زومبالاج فيها جوج ديال الحوايج، يا اما غادي يرد لي، نشرحوا لا كونسينياسيون بوحدها. دونك لا كونسينياسيون ديال لي زومبالاج هي انني كيجي عندي واحد السيد كياخذ من عندي واحد لومبالاج وكنقتطع له واحد لو بري كنعتبرو ان غارونتي. دونك اون فوا يرد لي لومبالاج ديالي غنرد له الغارونتي ديالو، دونك الغارونتي غيرجع له. صافا، غيرجع في الحاله ديال لا ديكونسينياسيون. دونك هنا بور لا ديكونسينياسيون كاين جوج حالات، يا اما غيرد لي داك الغارونتي ايغال بلو بري دو كونسينياسيون، يعني انا قطعت له 2 دراهم من القرعه، وفاش غيرد لي القرعه غيردها لي ب2 دراهم، يعني القيمه ملي كنقولوا 2 دراهم كنقولوا القيمه ديالها انها 2 دراهم، بمعنى ما مهرسه ما حتى شي حاجه. صافا. دونك هنا غير كنشد هاد لي كونط كنقلبهم، هذا كان في الديبي كنردو في كريدي، وهذا كان في كريدي كنردو في الديبي. سيتو هادشي اللي كندير. ولكن الا مشات ترد لي القرعه ولكن انفيريور يعني قل من لو بري دو كونسينياسيون، سيتادير انني مثلا انا قطعت له 2 دراهم، ولكن ملي كتلقاو في ليكزارسيس انها راه ساويه غير 1.5، راه القيمه ديالها الدراري هذيك راه القيمه، سيتادير ان هي راه تهرسات او لا تشقات او لا، دونك ما بقاتش القيمه ديالها هي 2 دراهم. مزيان. دونك هنا اش كندير؟ كنقلب عاوتاني لي كونط، هذا اللي كان عندي في الديبي كنردو في الكريدي، وهذا اللي كان عندي في الكريدي كنردو في الديبي، ولكن كنزيد واحد لو مالي بور لو كليون، وكنزيد واحد لو بونوس بور لو فورنيسور. وهذا لو مونطون ديال لو مالي ولو بونوس كيكون هو هذا الناقص بيناتهم، هو 2 ناقص 1.5. صافا.
هنا حتى الا بغينا نديروها كتخرج لنا زيرو، دونك راه ليكيليبر. ولكن هنا حيت وحده كبر من الاخرى كنديرو جوج ناقص 1.5 كتعطيني 0.5. دونك في لو مونطون ديال لو مالي و لو بونوس غنقيدو هذاك الفرق هذاك. بوغ لو مومون مزيان. هنا واحد لا نوت بيان كتقول لنا لا تافيا اي اكزيجيبل بوغ لو مالي اي لو بونوس. دونك ملي عندي لو مالي اي لو بونو لا تافيا اي اكزيجيبل، ولكن ما كنديرش لا تافيا على لومبالاج، كندير لا تافيا على هذاك، باردون كندير لا تافيا على هذاك لو مالي و البونو. تفهمنا و نو؟ عندنا لا تخوازيام كا اللي عندنا سي لو نون روتور، يعني ان هذاك السيد دا لومبالاج ودا لا مارشانديز، ما ولا رد لي حتى شي حاجه. صافا. مثلا واحد السيد كنبيع انا بالجمله في لاكري، دونك بعت له مثلا بطاطا، وبعت له كل واحد الكيلوات، واحد لو نومبر ديال الكيلو بعتهم له في واحد الكوربه. صافا. وقلت له غادي تعطيني مثلا كل كوربه غتعطيني عليها 10 دراهم. بعت له انا مثلا غتحمل خمسه ديال الكوربات ب 10 دراهم هي 500 درهم. دونك هو عطاني الثمن ديال لا مارشانديز ديال البطاطا اللي بعت له، وزادني عليها 500 درهم ديالاش غارانطي على هذاك لومبالاج. صافا. دونك هو منين غيرد لي هذوك الصنادق ديالي شنو غندير انايا؟ غنجبد 500 درهم من جيبي وغنقول له هاك. علاش؟ لان رد لي البري دو ريبريز يساوي البري دو كونسينياسيون. الا رد لي شي وحدين مهرسين ما غنعطيش 500 درهم كامله، غنعطيه غير 400 درهم فاصله، لان ما ردليش داكشي مقاد كيف بحال لو بري الاول. دونك ها هو هنا فين عندنا المالي ولا البونوس. وإلا كاع داك السيد مشى ما ولاش دار بيا، يعني دا المارشانديز ودا تا الصنادق. دونك شنو كندير؟ بوغ موا كنقيد اشا دومبالاج، صافا كنديرها في الديبي وكنطبق عليها لا تيفيا، وبالنسبه ليه هو كيدير اوتر فونت اي برودوي اكسسوار وكيطبق عليها لا تيفيا. مزيان. الوغ هنايا كانت التتمه ديال هاد ليبيزود هادي كونسيرنون لا كونسينياسيون اي لا دو كونسينياسيون دي لي زومبالاج. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوها مزيان ونتسناو الفيديو التالي ان شاء الله بحول الله باش نخدموا لي زيكزارسيس.